الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول أشهد أن مولانا علي ولي حي على الصلاة. حي على الصلاة. الجماعة اتصال يلا مشي حي على الفلاح. حي على الفلاح. حي على حي على كان ابوي زوانا صلاة الجماعة. صلاة جماعة صلاة جماعة. الزيارة اللي قدام عمي منها جماعة. منها كذا تريد تصير اقعد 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 مش معلش اقعد ابوي خليه بجنش هو يصير طبعا ما اشوف الزيارة ما يفهم سجل وليش
پیدا نکردم ماشین دنبال من روزی بگم پیدا کردم هذا بيت من بيت